عليكم، صبحكم الله بالخير. شفتوا اللي صار بليلة الكريسماس، مثل ما يطلقون عليه البعض، اللي هي المناسبة اللي مو إلنا، اللي مو يمنا، اللي ما تخصنا. شفتوا هاي المقطع مال البنية شلون تعرضت للتحرش؟ الحمد لله هي الحكومة القوات الأمنية اتخذت الإجراءات بيهم، بس شنو الفايدة؟ البنية انتحرت. احنا ما نقول السبب بس بالشباب، ما شايفة السبب بيها وبأهلها. المن خليتوها تطلع؟ المن هي طالعة بهيج جو مشحون، شباب مفتهم الحرية بالمقلوب. هسه عليمن نعتبها؟ نقول الله يرحمها، الله يلعنها، نحكي على شباب، والله ما أدري. حسبي الله ونعم الوكيل.